عم بفتح. هاي التعليقة عجباني. يا. هاي حمودي، صوتك وانت مرضان كثير حلوة. بابا، أي. على اساس جينا ما لازمنا شيء. ما ما لازمنا مشينا شيء. عبيت العربية خد كرواسون. انت كمان ما لازمك شيء ايهام، بس لازمك كم شغلة ما. والله هذا شكله منيح، شوفي الورقة شكلها منيح. فصول الأربعة نحن ياخذين منه قبل. يلابينو لسه في عنا. دبس فليفلة ودبس بندورة، بدنا شيء؟ لا، دبس فليفلة ايه. ام حسين؟ اندومي. Wow, I am fun today. لحد الآن ما لازمنا شيء، ها؟ معمول تمر فاخر، هون معمول بالشيكولاته ولا بالشوكولاتة؟ okay، بس شيكولاته هي. ماما. كبه مشوي. الله يعطيك العافية. ذهب.